السلام عليكم، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كيف كتشوفوا رجعت لكم فيديو جديد وزيت جديد. مده هذه ما بقيت صورت لكم ريفيو على شي زيت، واليوم جبت لكم زيت اللي رائع من افضل الزيوت عندي، وهو زيت الجوجوبا. زيت اللي زوينه بزاف، مفيده للشعر وكذلك للبشره. جيت اليوم باش غنقول لكم اهم الفوائد ديالو، لا على الشعر ولا على البشره ديالنا. ولكن قبل ما ندوزو للفوائد نهضروا شويه على زيت الجوجوبا. كيتستخرج زيت الجوجوبا من بذور نبتة الجوجوبا، وهي واحد الشجيرة صغيرة كتنمو في المناطق الصحراوية القاحلة بحال المكسيك وكاليفورنيا. كيتعتبر هاد الزيت من الزيوت اللي كيكونوا خفاف وغير لزجين، يعني ملي كدهنوا على البو ديالكم دغيا كتشربوا، ما كيبقاش يعني هكايا ميدم فوق البشره ديالكم، دغيا كتشربوا الذات ديالكم. وكيتميز كذلك بانه مشابه للزيوت الطبيعيه اللي كيتفرزوا في البشره ديالنا وكذلك في الشعر، وكيملك القدره على ازاله الزيوت الزائده المتراكمه هكا في شعرنا ولا في البشره ديالنا. وكذلك من المرطبات الرائعه للبشره، كيعطينا واحد الترطيب اللي هو زوين بزاف. وما غاديش نساو انه مضاد للجراثيم والالتهابات، وما كيسدش لينا كذلك المسام، وكيحتوي على مجموعه من الفيتامينات والمعادن المهمه للبشره والشعر، بحال الفيتامين او، الفيتامين بي المركب، الزنك، النحاس، الكروم، اليود. وكيدخل في الصناعه ديال الكثير من المنتجات العنايه بالشعر وكذلك البشره، وفي المستحضرات التجميليه. ودابا غادي ندوزو فوائد زيت الجوجوبا على البشره ديالنا. كيتعتبر زيت الجوجوبا من المرطبات الرائعه كيف قلت لكم، فهو كيساعد على علاج مشكل جفاف البشره. بالنسبه للبنات اللي عندهم مشكل ديال جفاف البشره وكيعانوا من ديك البشره الجافه بزاف، يبداو يستعملوا زيت الجوجوبا، راه رائع بزاف لهذا المشكل. كيعالج لنا كذلك الامراض الجلديه لانه كيحتوي على خصائص مضاده للالتهابات، وكيساعد على تقليل الاحمرار الناجم عن بعض الامراض الجلديه، وكذلك عنده القدره على علاج امراض جلديه اللي ممكن انها تصيب لنا الوجه، مثل الكزيمه. ممكن كاينين بعض الناس اللي عندهم مشكله الكزيمه في البشره ديالهم، يبداو يستعملوا زيت الجوجوبا، راه من المضادات الرائعه للالتهابات. كذلك كيوازن لنا انتاج الزيت في الوجه، كينظم لنا زيت الجوجوبا كميه الزيت اللي كتنتجها الغدد الدهنيه من الزيوت في بشرة الوجه، وكيمنع افراز كمية زائدة فيه، كما انه ما كيسدش لنا المسام، وكيمنح لنا البشرة مظهر صحي ومشرق. كيقلل لنا من ظهور علامات تقدم السن، وكيساعد على تجديد خلايا البشره لانه كيحتوي على مواد مضاده للاكسده، وكذلك على حمض اللاينوليك، وكيملك القدره على شد البشره وحمايتها من التجاعيد ومن الجذور الحره، لانه كيحتوي على محتوى عالي من الفيتامين او اللي كيجعل الوجه يبان اكثر شباب. كذلك كيساعد في انقاص ظهور الحبوب او البثور، لانه كينظف لنا البشره بشكل اللي هو عميق، وكيزيل كذلك اي اثار موجود على البشره ديالنا، سواء ديال الحبوب ولا ديال هكا شي جرح قديم، فهو كيحيد لنا كاع دوك لي تراس اللي كيكونوا لنا على البشره ديالنا. كيعالج لنا حروق الشمس، وكيزيل لنا الاثار ديال اشعه الشمس على الوجه ديالنا، لانه كيحتوي على كميه كبيره من الفيتامين او والفيتامين بي المركب. ممكن نستعملوا زيت الجوجوبا في ازاله المكياج، فهو ديماكيون واعر، واخا يكون المكياج هكا ثقيل كيحيدو بواحد السرعه اللي يعني زوينه بزاف، ولانه كيحتوي على خصائص منظفه. زوين زيت الجوجوبا، بداو تستعملوه هكا ديماكيو به الوجه، منها راكم كديماكيو الوجه ديالكم، ومنها انكم كتعتنوا بالبشره ديالكم لانكم كترطبوها بزيت اللي هو غني بالفيتامينات والمعادن.
كيعالج لينا كذلك الشفايف اللي كيكونوا هكا مشقين. بداو تستعملوا زيت الجوجوبا، راه رائع كيف قلت لكم، راه مرطب فعال وكيعالج لينا المشكل ديال الشفاه اللي كتكون متشققه، وكينعمهم وكيحافظ على الرطوبه ديالهم. وكيساعد كذلك زيت الجوجوبا في علاج السواد اللي كيكون هكا تحت الاعين ديالنا لي سيغن. بداو تستعملوا زيت الجوجوبا، توضعوه هكايا في شي قطينه وتبداو تمسحوا به هذيك البلاصه، ولا توضعوه هكايا بايديكم وتحاولوا انكم طبطوا هكا بالصبع ديالكم، ما توركوش على هذيك البلاصه لانها حساسه، بحال كديروا واحد المساج خفيف باش هذيك البشره تستافد من هذاك الزيت. فلا تبعتوه راه زوين، راه كيساعد في تخليصكم من هذا المشكل اللي بزاف ديال البنات كيعانوا منه. ودابا غادي ندوزو فوائد زيت الجوجوبا على الشعر. فزيت الجوجوبا كيحتوي على احماض دهنيه، الاوميغا 6 والاوميغا 9 والفيتامين او، وكيحتوي على الدوكسونول المكافح للفيروسات، وكذلك على مضادات الاكسده المكافحه للجذور الحره. وبهذا الشيء فهو كيرطب لنا فروه الراس وكيحسن صحه الشعر والبصيلات والغدد الدهنيه، ولانه مشابه للزهم اللي كتنتجو الغدد الدهنيه، كما انه يكافح نقص الزهم او الزياده ديالو. الزهم هو هذاك الدهن اللي كيتفرزوا الغدد الدهنيه بالنسبه للشعر ديالنا. كذلك زيت الجوجوبا فهو كينظف لنا فروه الراس وكيقضي على المواد اللي ممكن انها تسد لنا البصيلات وكينظفها. كينظف لنا زيت الجوجوبا فروه الراس وكينظفها من الجراثيم وكيقلل من الالتهابات وكيحسن الدوره الدمويه، لانه كيحتوي على مضادات للميكروبات ومضادات الاكسده وكيكافح لنا الجذور الحره. وبهكا كيكون عندنا واحد الفروه اللي هي صحيه وخاليه من الجراثيم. كذلك كيرطب لنا الشعر لانه كيشكل واحد طبقه حمايه فوق الساق ديال الشعره، وهذا الشيء كيرطبها وكيحميها من التلف وكيحافظ على الرطوبه الداخل ديالها، وكيعطينا واحد الملمس اللي هو ناعم للشعر. كيزيل لنا القشره لانه كيمنع اي تهيج او التهاب او اكزيما او صدفيه من خلال الخصائص المضاده للميكروبات والخصائص المرطبه اللي كيحتوي عليها زيت الجوجوبا. وبهكا فهو كيمنع تسبب القشره وكيعطينا فروه راس اللي هي صحيه. كيساعد كذلك في تكثيف الشعر وتحفيز بصيلات الشعر الناعمه، وكيعالج لنا الشعر الخفيف وكيمنع التساقط ديال الشعر. بداو تستعملوها البنات، راه زوين بزاف بزاف من الزيوت الرائعه اللي كيساعدوا في تقويه الشعر. بداو تاخذوا هكا شويه من زيت الجوجوبا وديروا مساج خفيف هكايا الفروه ديال الراس ديالكم. بهذه الطريقه كتنشطوا الدوره الدمويه وكتحفزوا نمو الشعر، حاجه اللي هي بسيطه وممكن تعطيكم نتائج اللي زوينين. فوالا كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. حبيت انني نبارطاجي معكم اهم الفوائد ديال زيت الجوجوبا. اللي مازال ما شراش اش كيتسنى يمشي ويشريه، راه كيف قلت لكم من الزيوت الرائعه وزوينه زوينه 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 بزاف. وواخا نقول لي قلت قليل في حقها لانها زيت رائعه عن تجربه. والله البنات الا كنقول لكم الصراحه الزيت اللي هي زوينه بزاف، اللي مازال ما شراتوش غير تمشيو تشريه على ضمانتي. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا معايا، وإلا عجبكم ما تنساوش ديروا لي لايك. وبالنسبه للناس اللي مازال ما تابوناوش اش كيتسناو، هبطوا لتحت وضغطوا على زر ابوني او اشتراك او سبسكرايب وكبروا العائله ديالنا وانضموا ليها. والاهم من هادشي كامل انكم تفعلوا الجرس باش ان فوا نحط شي فيديو يوصلكم. وتهلاو ليا بزاف، روسكم وبسلام عليكم.